حياكم الله من جديد مشاهدين صباح الخير يا كويت. دائما ما يسعى الإنسان في هذه الحياة لتحقيق ذاته وأهدافه وطموحاته التي لا تنتهي. كلما تقدمنا في السن زادت مسؤولياتنا وتوسعت دائرتنا والتزاماتنا كذلك ومتطلباتنا وانشغالاتنا في هذه الحياة. ويعد التوازن في جميع أمور الحياة هو المقياس الداخلي، ولكنه ليس كبقية المقاييس، فلا يجوز أن تطغى كفة على أخرى، فتطغى الاحتياجات على المشاعر وأمور معينة على حساب أمور أخرى. والسؤال اللي يتبادر إلى أذهاننا: ما هو مفتاح استعادة التوازن في حياتنا؟ كيف يمكننا ترتيب أمور حياتنا حتى ننعم بالاستقرار العاطفي والفكري والجسدي؟ كل هذا واكثر راح يطلعنا عليهم ضيفنا الاستاذ عبد الله عبد اللطيف الابراهيم، مؤلف كتاب التوازنات الخمس، وهو ايضا كاتب في جريده القبس، ولكن بعد هذا التقرير. نحن ومشكلاتنا نحيا سويا في صندوق مقفل. صبيحة كل يوم تتكرر أحداث اليوم السابق، لكن بطريقة مختلفة. سيارات فارهة، منزل العمر، ونلاحق كل ما يتلامع في عيوننا. نحاول أن نحقق أهدافنا مثل الصياد الماهر، وفي نفس الوقت نحن ملاحقون بآلاف الصيادين من الشركات وعروض التسويق. ويتقلب صندوق حياتنا في لعبة الاصطياد، والكثير لا يعرف هل هو صائد أم مصطاد. وقد ننسى أن نتساءل: ما هو الهدف من كوننا أحياء؟ الإبراهيم لديه وصفة تخرجنا من صندوق حياتنا المتكرر والمقفل، فالحياة كلها تدور حول اتخاذ القرارات. نرحب من جديد في ضيفنا في الاستديو الاستاذ عبد الله الابراهيم. صباح الخير. صباح الخير، ونرحب فيك ونرحب بكل المشاهدين. حياك الله. في البدايه اكيد يتساءل العديد من الناس: شنو هو المقصود بالتوازنات الخمس؟ توازنات الخمس هو نموذج لتطوير النضج البشري. احنا لما كنا صغار كنا اطفال، فكانت قراراتنا ما تقيم وزن لاعتبارات كثيره. يعني ما ندري شنو حالة أبونا المزاجية، ما ندري هني في حفرة عميقة، خلينا نجرب. هذا النضج نكبر احنا وتنضج قراراتنا. نعم. فالكتاب هو يحاول أن يقدم الاعتبارات الخمس في أي قرار احنا نتخذه. هي عبارة عن 5 اعتبارات. توازن جسدي، أنا مثلا بروح إلى أي مكان، هل أنا جسمي يوديني جبال ألب ولا ما يوديني؟ هذا اعتبار لازم ناخذه، لكن مو كافي هذا التوازن الجسدي انه يكون كافي لاتخاذ قرار سليم. محتاجين ان نشوف التوازن الاجتماعي. هل انا اقدر اروح في رحله 14 يوم وبروحي، ولا محتاج فريق وياي؟ نعم. فهذا طبعا مثال، لكن في الحياة في كثير من الأمثلة وقرارات. يعني الباحثين يقولون أن الإنسان على وجبة العشاء يتخذ ما يقارب 200 قرار. 200 قرار على وجبة عشاء واحدة، منها كمية الأكل، طريقة المضغ، مدة المضغ، جهة المضغ، أمور لا تعد ولا تحصى. فهذه القرارات هي بالنهاية هي اللي قاعد تجعلنا نسير في اتجاه تشكيل أنفسنا. كل ما مرت الأيام احنا قاعد نروح باتجاه قراراتنا اللي اتخذناها. نعم. حطيت في فقرة من فقرات كتابي شيء اسمه تابوت قراراتنا، ان احنا كل ما نتخذ قرار احنا نبتعد عن مجموعة من القرارات الأخرى حتى ننتهي في حيز ضيق من قراراتنا. التوازنات الخمس نرجع لهم: توازن جسدي. مادي جسدي، توازن مادي، عندنا فلوس ما عندنا فلوس، روحي. وتوازن نفسي اللي هو ان هل انا اقدر اتعامل مع افكاري. مثلا انا لا قدر الله رايح جبال ألب وطحت، تمام، هل انا مستعد اعيش الجو النفسي مال انتظار الاسعاف او كذا؟ التوازن الروحي هو البعد الخامس اللي احنا محتاجين ان يعني
ندير بالنا على أن هذا الأمر اللي احنا قاعدين نسويه هل هو بمرضاة الله أو بعيد عن مرضاة الله. أصدرت يمكن من الكتاب نسختين، واحدة بالعربي واحدة بالإنجليزي. بالعربي توازنات الخمس، بالإنجليزي الفايف اسينشال دايمنشنز. طبعا أنا ملاحظ الترجمة مو نفسها بالضبط، ليش يا ترى كان هذا الاختيار؟ الكتاب الإنجليزي كلمة التوازنات الخمس تقدم معنى سليم في اللغة العربية، بينما في اللغة الإنجليزية لما نقول توازنات أقرب كلمة هي equilibriums. equilibriums تخلي القارئ يعتقد أن هذا كتاب هندسي. نعم. فقررنا dimensions كانت أقرب فعلا. five essential dimension. احنا قاعد نتكلم عن الاعتبارات الخمس. في نهاية كتابي أنا تكلمت في مجموعة مختصرة عن الكتاب، قلت مجموعة عبارات مختصرة قلت فيها أن هذا الكتاب يقدم عدسات خمسة. احنا محتاجين أن نشوف الحياة ببعض العدسات، بعض الأدوات اللي تخلينا نشوف الحفر اللي طاحوا فيها البشر اللي قبلنا. يمكن كان المفروض تسميه ذا اسينشال لينزز. ممكن يعني ممكن فيها. اللي يشوف الكتاب الحين احنا شايفين المغلف على الهواء وايضا موجود ويانا في الاستديو، اللي يشوف المغلف استاذ عبد الله يشوف بصمه اليد مع الخمس اصابع بهذه الالوان المختلفه. صحيح. هل لها دلاله معينه؟ اكيد الكتاب يقوم على جانب نظري وجانب افكار عمليه للتنفيذ. الجانب النظري هو ان فكره الكتاب تقوم على ان احنا جزء من التوازنات الموجودة في هذا الكون. احنا في كل شيء في هذه الحياة يوجد توازن. ما في شيء تحطه تحت المجهر تكتشف أنه غير متوازن، ولا في شيء تكتشف ضخامته وحجمه مجرات إلا فيها توازن. ففكرة الكتاب تقوم على أن احنا جزء من هذا التوازن. وجود 5 أصابع في كل إيد، 5 أصابع في كل ريل، وهو إشارة واضحة أن أنت شوف توازنك، ابحث عن توازن في حياتك. ضرورة تحقيق مثل هذا التوازن. أنا حقيقة يعني طلعت على الكتاب وخصوصا يعني حسيت فيه شوية حس فلسفي. في بداية الكتاب يمكن حضرتك تذكر بأن أبونا آدم فقد طريق السعادة في السماء، في حين احنا نبحث عنها هني على الأرض. صحيح. أبي مفهومك للسعادة من خلال هذا الكتاب. تسلم. صحيح الكتاب فيه فلسفة، بس ما في كثير من الفلسفة. احنا نستخدم الفلسفة فيما نحتاجه من تكوين الجانب النظري. نعم. لكن الكتاب هو عبارة عن تجارب عملية وخبرات حياتية، لكن بقالب وإطار فكري. بالنسبة للسعادة، السعادة هي يعني هي مثل ما يقولون الباحثين لما درسوا تصرفات حوالي مجموعة من البشر، ما أتذكر العدد، يعني في إحدى الجامعات، وجدوا أن 95% من تصرفاتهم تقودهم بطريقة مباشرة أو غير مباشرة إلى المنطقة اللي هم يعتقدون أنها سعادة. فالناس اللي يعتقدون أن السعادة هي في سهرة نهاية الأسبوع، يظل طول الأسبوع قاعد يكدح بجد علشان سهرة نهاية الأسبوع. نعم. والناس اللي ملتزمين بالعمل، مفهوم السعادة هو الدافع الحقيقي. فالسعادة حطيتها في بداية كتابي لأني أنا قاعد أناقش هو شيء قاعد يسيطر علينا كجنس بشري. السعادة اللي قاعدة تتحكم في كل قراراتنا، خلونا واعين لها، خلونا نسأل عنها هل هي موجودة؟ أنا في كتابي أقول أن السعادة هي أبونا آدم عليه السلام ضيع السعادة في السماء، وإحنا نبحث عنها في الأرض. الله عز وجل يقول في القرآن: ولا يخرجنكما من الجنة فتشقى. فالأرض أرض الشقاء، والبحث عن الشيء في غير المكان اللي ضيعته وهو عبارة عن مضيعة وقت. احنا خلونا نستهدف الطمأنينة والتوازنات الخمس اللي ممكن تحقيقها، بينما البحث عن السعادة هو عبارة عن بحث مضني ينتهي فينا حال كثير من البشر، يجمع المال ويغادر، أو يجمع المقتنيات ويرحل، وما في شيء حققه إلا اللي ورثته.
نعم، لكن احنا كناس عاديين او اللي قارئ الكتاب هذا لو يحب انه يحقق التوازنات الخمس، كيف ممكن انه يحققها؟ التوازنات يعني فكرة بسيطة، ان احنا نبحث عن نقطة التوازن. في كل امر هناك نقطة توازن. التوازن المادي، انا اقترحت ان احنا نتوازن ماديا في استثمار اوقاتنا. انا قد اكون غني، قد اكون فقير. انا اللي املكه واللي اتساوى فيه مع الغني، وهني احنا محتاجين ان نشوف ان نستثمر وقتنا في استثمار قصير الاجل واستثمار طويل الاجل في نفس الوقت. في كثير من الناس هو مثل ما تقولين غير مؤمن في المستقبل، فما يستثمر فيه من وقته، ما يستثمر فيه من جهده، ما يستثمر فيه من ماله. الاستثمار في المستقبل في الجهد أنا أتكلم راح يؤدي فينا إلى التوازن المادي. نعم. بس وين المفتاح؟ هل بالتوازن الروحي مثلا ولا وين بيكون؟ مفتاح التوازنات؟ نعم. التوازنات هي عبارة عن توازنات مجمعة. أنت نجحت في كل المواد درجة كاملة، ساقط بالإنجليزي، أنت ناجح. أنت ما تستطيع. في بداية الكتاب حطيت مثال، قلت أنت تصور نفسك قاعد في بلكونة في لبنان، جو صيفي بأبو حمدون، وربعك اللي طفولتك وياك. نعم. يجمعهم. نعم. نعم. في هذه الجلسة إذا جاكيت يحميك من البرد ما عندك، راح تستمتع في كل شيء؟ لا. بالتالي التوازن الجسدي مهم. صح. أنت عندك دين باكر راح يرفعون عليك قضية فيه. قاعد حاطط توازن النفسي أنت ما راح تقدر، فبالتالي أنت محتاج تشوف توازن التوازنات الخمس. توازن الروحي على سبيل المثال، احنا يعني في كثير من الناس يعيش الحياة كأنها كابوس، كأن الموت كابوس. فهو كل اللي قاعد يسويه في حياته وهو يبتعد عن فكرة الموت. التوازن الروحي لا، هو يحاول انه يقدم يقدم التوازن الروحي كلقاء مع الله عز وجل. نعم. فبالتالي انا كل يوم شويه اسوي شيء زين بحيث ان اكون اقرب الى الله. بالتأكيد. إذا الهارموني شيء وايد مهم، واعتقد يمكن المفتاح الاقرب لنا حاليا بان احنا نقرا هذا الكتاب، كتاب التوازنات الخمس، لان حقيقه في معلومات كثيره وعميقه وتحتاج اكيد نقاش اكثر من كذي. كل الشكر لضيفنا الاستاذ عبد الله الابراهيم، مؤلف كتاب التوازنات الخمس، وعلى فكره مثل ما قلنا موجود بالنسخه العربيه و5 essential dimensions باللغه الانجليزيه لمن يمكن يود الاطلاع عليه باللغه الانجليزيه. اذا شكرا لك استاذ فاضل على حضورك، وشكرا لك لاهدائنا هذا الكتاب. الله يحفظك. يعطيك العافيه. الله يحييكم. والحين راح ننتقل وياكم الى فقرتنا الكويتيه المميزه، وطبعا اليوم راح تكون عن الحلويات الكويتيه القديمه بالشكل الجميل وبالطعم